أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخواننا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. قبل ما نتكلم عن العربيات اللي معانا النهاردة، لو حضرتك عندك عربية عايز تبيعها من خلال القناة، كل اللي عليك هتتواصل معانا على رقم الواتساب الخاص بالقناة اللي هو 04 303591. ابعت لنا فيديو للعربية وكمان صور للعربية، وإن شاء الله هيتم عرض العربية على القناة، وربنا ييسر لكم الحال ويتم بيع العربية من خلال القناة. والحمد لله بفضل الله طبعا ناس كتير اتباعت عربياتهم من خلال القناة. النهاردة إن شاء الله جبت لحضراتكم مجموعة من العربيات الربع نقل اللي هي شوفرليه دبابة، بتبدأ أسعارها من 50,000 جنيه لحد 220,000 جنيه. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان أسعار العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية شوفرليه دبابة موديل العربية 1991. العربية رشة بره، دواخل فابريكا. العربية الرخصة بتاعتها منتهية من شهرين بس. العربية الموتور خفيف، العربية راكب عليها فرنطونة، العربية بحالة ممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شوفرليه دبابة موديل العربية 1991. سعر العربية 50,000 جنيه. سعر العربية 50,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010-202-51-668. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010-202-51-668. العربية رقم 2 اللي معانا النهاردة هي عربية شوفرليه جامبو موديل العربية 2000. العربية فيها مكنة استيراد، العربية فيها صندوق حرف اتش، العربية بحالة كويسة جدا، الموتور وآلات الجر بدون مشاكل أو ملاحظات، العربية فيها كاوتش بحالة ممتازة، العربية فيها بطارية جديدة، العربية بدون أي ملاحظات. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شوفرليه جامبو موديل العربية 2000. سعر العربية 177,000 جنيه. سعر العربية 177,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010-914-497. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010-914-497. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شوفرليه دبابة موديل العربية 1989. العربية المكنة بتاعتها والعفشة بحالة كويسة جدا، العربية فيها كاوتش جديد وبطارية جديدة، العربية بدون أي ملاحظات. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شوفرليه دبابة موديل العربية 1989. سعر العربية 55,000 جنيه. سعر العربية 55,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 0145-95-905. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010-045-95-905. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شوفرليه دبابة موديل العربية 2016. العربية بحالة الزيرو، العربية فابريكا من الداخل ومن الخارج بدون قلم بوية واحد، العربية فيها عداد شرعي 160,000 كيلو فقط، العربية فيها باور، العربية فيها كاوتش حالته 80%، العربية فيها بطارية جديدة، العربية بحالة الزيرو. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شوفرليه دبابة موديل العربية 2016. سعر العربية 225,000 جنيه. سعر العربية 225,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011-400-98-892. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011-400-98-892. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شوفرليه دبابة موديل العربية 1993. العربية فابريكا بره وجوه، العربية لسه مرخصة النهاردة، الرخصة لمدة سنة، مرور الباجور. العربية الموتور اللي فيها تربو ديزل 2500 سي سي بتاع عربية موديل 2011.
العربية اترخصت سنة واحدة بالموتور، يعني مظبوط على الرخصة. العربية بحالة ممتازة ومش محتاجة أي مصاريف نهائي. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1993. سعر العربية 110,000 جنيه. سعر العربية 110,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 240 73 510. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 240 735 110. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1988. العربية بحالة جيدة جدا. العربية مش محتاجة مصاريف. العربية فيها مكنة بنزين. العربية فيها فتيس 5 غيار. العربية فيها كاوتش جديد تيوبلس وبطارية جديدة. العربية فيها سنتر لوك. العربية فيها زجاج كهربائي. العربية فيها كاسيت بلوتوث وطقم سروجي جديد. العربية فيها طقم جنوط سبور. العربية العفشة بحالة ممتازة، ربنا يبارك لصاحب النصيب. العربية مرور العجمي، والعربية السعر قابل للتفاوض. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1988. سعر العربية 58,000 جنيه. سعر العربية 58,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 234 94 028. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 234 94 028. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه جامبو اكتروس موديل العربية 2012. العربية فيها كاوتش كله جديد. العربية فيها بطاريتين جداد. العربية موتور مركب عليها موتور استيراد من شهرين. العربية شركة بره وجوه. العربية فيها رخصة لحد ل8 شهور. العربية بحالة ممتازة بدون دهان نهائي لا من الخارج ولا من الداخل. سعر عربية شيفروليه جامبو اكتروس موديل العربية 2012. سعر العربية 310,000 جنيه. سعر العربية 310,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012 232 79351. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012 232 79351. العربية الأخيرة اللي معانا النهاردة هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2008. العربية بحالة الزيرو. العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي. العربية فيها بطارية جديدة. العربية فيها كمان كاوتش جديد. العربية فيها كمان طقم جنوط سبور. البيع هيكون من المالك مباشرة. العربية بحالة ممتازة. السعر ممكن التفاوض عليه ولكن للجادين فقط. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2008. سعر العربية 165,000 جنيه. سعر العربية 165,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 697 922 59. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 697 922 59. ده كان موضوعنا النهارده. استنونا في عربيات جديده واخبار جديده على قناتكم على اليوتيوب قناه عربيات. لو عجب حضرتك الفيديو او استفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.